مرحبا أعزائي المشاهدين، اليوم رح نعمل مع بعض سلطة الباذنجان والجرجير. عندي هون كيلو من الباذنجان الحجم الصغير، أنا مقسميتهم وحاطة عليهم ملح عشان لما نقليه. وعندي ضمة جرجير، معلقتين طحينة، علبة صغيرة من الزبادي، عصير ليمونتين، عيش شامي للقلي، ورمان للزينة. أول خطوة عنا رح نقلي فيها الباذنجان، وبعدين رح نخلط الليمون والطحينة والزبادي مع بعض ونحطها عليهم ونزينها بحبات الرمان. قلينا هلأ بالخطوة الثانية، قلينا الباذنجان وعملنا الخبز بهالطريقة وقليناه حتى يعطينا شكل جميل، وحضرنا الزبادي مع الطحينة والليمون خلطناهم مع بعض، وهلأ بدنا نحطهم بطبق التقديم. طبقنا لليوم صار جاهز، زيناه بالطريقة هاي زي ما انتم شايفين، حطينا عليه حبات الرمان وشوي من دبس الرمان يعطي لون، وصحتين وعافية. بتمنى انكم تحضروا وصفاتي وتطبقوها وتخبروا اصحابكم حتى يستفيدوا، وشكرا.